السلام عليكم حبايبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا كلشي بخير. اليوم غنحضر معكم عصير اقتصادي، مكونات سهله. غنحتاجو 2 تفاحات حامضه مقطعه طريفات، حكيت لها قشره ديالها احتفظت بها، والسكر على حسب الذوق، لتر الماء. ونبداو في تحضير العصير. عندي كاسرونه درت فيها نص لتر الماء والتفاحه اللي قطعت طريفات، غنضيف لها 2 معالق سنيده وغنحسبوا له 5 دقائق. غير يجي غليان نطفيو عليه، ما نخليوهش يطيب بزاف. وهذا العصير كيخرج حتى لتر ونص العصير. ونفس الطريقه غنديرها للحامض. ها هو التفاح ديالي بعد ما غلا، غنحيدو ونديرو الحامض. دابا غنضيف نص لتر الثاني د الماء، يطرو قسمته على 2. استعملت نص لتر في التفاح ونص لتر في الحامض، وغنضيف القشره د الحامضه. نحاول نديرها كلها. وغنزيد 2 معالق سنيده ونحسبوا له حتى هو 5 دقائق ونطفيو عليه. وغنطحن العصير ديالي ونصفيه 2 مرات، وها العصير ديالي واجد. وها العصير ديالي وجد، نتمنى انه يعجبكم. هاد العصير كيجي لذيذ بزاف ومنعش في هاد الايام ديال رمضان والجو سخون، كيجي هائل وكيحيد العطش وكيعجب الوليدات الصغار. ونتمنى ان الفيديو يعجبكم، والى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله.